جميلة، محاولة علي عدنان للدار، وكل من ضرب على الجول هداف، ولا كل من يصرح لعبة راقي، ولا كل من يدحرج كلمة ولا كرة لعوب، ولا كل من ركض بالساحة باقي. البقاء للأسطح والعنده تاريخ واللي يستحق تشجيع وعناقي. كاس النصر بيد الغير ميلود، ويلوق الكاس بس بيد العراقي. يا علي عدنان، جول للعراق! الله يا عراق، الله يا عراق! علي عدنان، القادمون من الخلف، روبرتو كارلس العراق، سميه ما تسميه، هل هو داني الفيز العراق؟ لكن بالقدم اليسار اختار الحل الفردي وجميل.